السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احوال طيبه يا ربي. اليوم ان شاء الله غادي نحضروا مع بعض كيك ديال الشوكولا اللي كتجي غزاله ورائعه ولذيذه بزاف ومكونات بسيطه وبسرعه كتوجد لينا بدون فرن. كيف كتشوفوا معايا كتجي غزاله من الداخل. على بركه الله نبداو ان شاء الله بالمكونات. بالنسبه للكيك غنستعمل هذا الكيك الجاهز اللي كيتباع في المحلات وفيه المقادير ديال المكونات السائله اللي كنضيفوا عليه في الخلف ديال الكرتونه. بالنسبه للبنات اللي ما متوفرش عندكم هذا الكيك ميكس يمكن لكم تعملوا كيك اليومي العادي او لا تعوضوه لا جينواز ديال الشوكولا حتى هي راه كتجي غزاله وكتجي مفشفشه صراحه جات غزاله بزاف. المهم هنايا غنضيف السوائل على الكيك ديالنا اللي منهم الزيت والبيض والماء وكنخلطوا المكونات كاملين مع بعض في الضراب حتى كينسجموا لينا مع بعض. بالنسبه للخلطه البنات يمكن لكم تقسموها على 3. بالنسبه لي انا فايت لي سبق لي درتها وعارفه هاد الخلطه هذه كتهز ليا 6 ديال المغرفات، دونك عملت كل جوج ديال المغرفات في طبقه. بالنسبه للمقله كنخليها تسخن مزيان على نار مهيله حتى كتسخن لينا مزيان، عاد كندهنها بشويه ديال الزيت نباتيه وكنبدا نطيف فيها. كنعمل جوج ديال المغرفات من الخليط في كل طبقه. هنا غنعمل 3 ديال الطبقات. كنحاولوا نقادوا الخلطه ديالنا بالمغرفه نوزعوها في الجوانب بهذه الطريقه هذه ونقادوا الطبقه ديالنا ديال الكيك صافي ونخليوها طيب على نار مهيله حتى كطيب لينا مزيان، وضروري نغطيوها باش يرجع ليها داك الصهد وطيب لينا الكيك ديالنا. هنا كيف كتشوفوا معايا بعد ما طابت كنحاول نهزها من الجوانب كيف كتشوفوا معايا ما كتلصقش، وهاد المرحله ديال الدهن تعملوها في كل طبقه. هنا بعد ما قلبتها غندورها على الوجه ديالها باش طيب ليا شي شويه من الوجه ديالها صافي، وكنحيدها وكنكمل بنفس الطريقه حتى كنسالي الخلطه ديال الكيك ديالنا. هنا انتقلت باش نحضر الكريمه. عندي هنايا الكريمه السائله الهيفي ويبين كريم. البنات اللي في المغرب يمكن لكم تستعملوا هولالا، غير هاد الكريمه انا اللي كنستعمل دائما كتكون مسوسه صالحه للطياب والحلويات. وعندي كذلك الشوكولات بودينغ وخنشه ديال الفاني. بالنسبه للفاني اللي ما عندوش سكر فاني يمكن لكم تعوضوها بالفانيلا السائله. وبالنسبه للشوكولات بودين اللي ما متوفرش عنده يمكن لكم تضيفوا غير شويه ديال دانون وشويه ديال كريم تشيز اللي هو جبن فيلادلفيا ومعلقه كبيره ديال بودره الكاكاو، ونطربوا المكونات كاملين مع بعض حتى هو كيجي زوين في الكريمه ديالكم وكتجي غزاله. ملي كطرب مزيان كتجي غزاله ورائعه. بالنسبه للشوكولات بودينغ عملت الباكيه ما عملتهاش كامله، خليت الربع ديالها وعملت 3 ديال المعالق كبار ديال السكر سنيده وطربنا المكونات كاملين مع بعض. وهذا هو القوام ديال الكريمه ديالنا، كتجي متماسكه وكتجي غزاله. يمكن لكم تخدموا بها لي كيك ديالكم او لي كاب كيك، كتجي غزاله ورائعه وخصوصا في الوريدات اللي كتعملوا بالبوش كتجي غزاله. صافي غادي ننتقل باش نمونطي الكيك ديالنا. هنا عندي السيرو ديال البرتقال. اللي بغيتوا تسقيو الكيك ديالكم نسكافي والحليب او لا تعملوا غير السيرو عادي يمكن لكم، كلشي كيجي زوين. صافي هنايا سقيت الكيكه ديالي وسمحوا لي على واحد اللقطه راه مشات لي ما تصوراتش لي كيفاش عملت الكريم وعملت الطبقه الثانيه. المهم هنا الطبقه الثانيه سقيتها وكناخذ البوش وكنعمل واحد الطبقه ديال الكريمه من فوق الكيك ديالنا. هنا عملت طبقه ديال الكريم وكنحاول نقادها بالسباتشيل صافي، وغادي نحطها في الثلاجه تبرد لينا شي شويه بينما حضرنا الطبقه المقرمشه. بالنسبه للطبقه المقرمشه عندي هنايا 80 غرام ديال الشوكولاط دايب، وعندي 60 غرام ديال اللوز محمر و60 غرام ديال الكورنفليكس و60 غرام ديال الكركاع محمر. بالنسبه للكورنفليكس اللي ما بغاش يديروا يمكن لكم تعوضوه بالفيوتين او لا تعملوا غير تكتفوا غير باللوز والكركاع، او كل واحد يدير على حسب القدر ديالو. اللي بغى يدير غير الكاوكاو والكورنفليكس ماشي مشكل. هنا عملت
المكونات كاملين مع بعض وخلطتهم. هنا خليت واحد شويه ديال الكورنفليكس بينو ما خلطتش ونشوف المكون كيف غيكون. المهم دابا ضفتو لان المقادير هما هادوك مضبوطين. صافي زدتو، هذا هو القوام ديالو كيجي على هذا الشكل هذا ديال الطبقه المقرمشه، كتجي على هذا القياس هذا. هذا هو الشكل ديالها، وكنوضعها فوق الكيك. نحاول نوزعوها على الجوانب كامله. وبالنسبه للطبقه المقرمشه يمكن لكم توضعوها في الطبقه الاولى او الطبقه الثانيه على حسب الرغبه ديالكم. هنا كنحاول نوزعها مزيان على الجوانب كامله، غير هي نحاولوا ما نخرجوهاش من الجوانب باش ملي نكونوا نمونطيو في الكيك ما تجيناش خارجه وباينه. صافي، وكنضيف الطبقه الاخيره ديال الكيك. نحاولوا نقادوها مزيان مع الطبقات الاخرى وتجينا مقاده، وكنسقيها بنفس الطريقه اللي عملنا للطبقات الاخرى. نسقيوها مزيان، عاد نضيفوا الكريمه من الفوق. صدقوني البنات، هاد الكيك تتجي رائعه بزاف وكتجي لذيذه، غير جربوها ان شاء الله غادي تعجبكم بزاف بزاف. وهنا كناخذ البوش وكنحاول نعمل طبقه ديال الكريمه من فوق الوجه ديال الكيك ديالنا باش كتكون ساهله علينا بالبوش نعملوها وكتجي متساويه. وكنجيب سباتشيل وكنقاد الكيك ديالنا من الفوق، كنملسوها مزيان باش تجينا الطبقه من الفوق مقاده. وكنعملوا بنفس الشيء في الجوانب، كنغطيو الكيك ديالنا بالكريمه. المهم راه الفيديو شارح راسو. وهنا كنجيب البوش وكنغطي الجوانب ديال الكيك ديالنا بهذه الطريقه. المهم كتكون ساهله علينا باش نغطيو الجوانب بسرعه بهذه الطريقه. صافي، وكنمونطيو الكيك ديالنا مزيان مزيان ونقادوه. هنا بعد ما مونطيت الكيك ديالي ملستو مزيان حتى تقاد لي بهذه الطريقه. صافي، وكندخلوه للمجمد يبات ليله كامله حتى لثاني يوم. عاد كنديروا الكلاصاج باش ملي نعملوا الكلاصاج ما يذوبش لينا ديك الكريمه وتنزل مع الكلاصاج. وهذا هو الشكل ديالها بعد ما فينيت الكيك ديالنا. غندخلو المجمد يبات ليله كامله حتى يشد لينا راسو. عاد نحضروا ليه الكلاصاج ديال الشوكولا. بالنسبه للكلاصاج غنحتاج 200 غرام ديال الشوكولاط النوعيه الجيده، وعندي 150 مليلتر ديال الكريمه السائله. هاد الكريمه السائله ملي غنبغيو نزيدوها على الشوكولا غادي نسخنوها واحد شويه تسخن باش ما نديروش على الشوكولاط وهو دايب ويتجمع لينا. وغنحتاج كذلك الشوكولاط بودره. اول حاجه كنبدا بها كنعمل الشوكولاط يذوب لينا في حمام مريم. نحاولوا نقطعوه باش يذوب لينا دغيا، اولا الا بغيتو تذوبوه في الميكروويف يمكن ليكم ماشي مشكل. هنا سخنت الكريمه، درتها تسخن. بعد ما سخنات غنزيدها على الشوكولا بعد ما داب لي. هذا هو الشكل ديالو بعد ما داب. غنزيد عليه 2 معالق كبار ديال بودره الكاكاو، وكنضيف كذلك الكريمه. كيف قلت دائما تكون سخونه. صافي، وكنخلطو مزيان وبسرعه. هنا غنجيب طراب صغير وغنحاول نطرب بيه دوك المكونات كاملين مع بعض. كيف كتشوفوا معايا هو انسجم لينا، المكونات كلها انسجمت مع بعض. وهذا هو الشكل ديال الكلاصاج ديالنا. هنا ما غندير فيه لا جيلاتين ولا نشا. هاد الكلاصاج غير بالشوكولا والكريمه والشوكولا بودره. صافي، غادي ندوز نصفيه باش نتخلص من الحبيبات ومن دوك الفقاعات اللي كيتكونوا لينا ملي كنخلطوا الشوكولاط ديالنا. نحاولوا نصفيوه مزيان باش ما يبانوش لينا ملي نكونوا نعملوا الكلاصاج للحلوى ديالنا.
هنا جبت طبسيل وزلافه غنحط فوقها الكيك ديالنا، كيكون جامد وشاد راسو. المهم كنحطها فوق هذا، ولا عندكم شبيكه اعملوها فوقها. المهم باش داك الطبسيل الشوكولاط منين نعملوه فوق الكيك ديالنا كينزل في داك الطبسيل. صافي اسمحوا لي البنات على هاد اللقطه هادي، راه مشات ليا فاش عملت الكلاصاج فوق الكيك، ما عرفتش كيفاش مشات ليا. سمحوا لي كنعوضها لكم مره اخرى ان شاء الله في شي فيديو جديد، ونعمل لكم كيك اخر ان شاء الله، ونشارك معكم كيف درت الكلاصاج فوق الكيك. وبالنسبه للكلاصاج خويته فوق الكيك حتى تغطى لي الكيك كامل، وخليته فوق ديك الزلافه حتى تخلص من الشوكولاط الزايد. صافي وكناخذ اللوز، رقائق اللوز محمرين كنثبتهم في الجوانب ملي كيكون الكيك ديالنا باقي ما نشفش مزيان باش يمسك لينا فيه. او اللي ما بغاش يعمل اللوز يمكن لكم تعوضوه بالفيوتين او لا تعوضوه باي حاجه متوفره عندكم، ماشي مشكل. هنا بالنسبه للتزيين اللي غادي نزين فوق الكيك، عندي هنا الفخومبواز مرشيت عليه شويه ديال السكر بودره، عندي كذلك التوت الاسود والوريقات ديال الفريز. تيبقى اختياري للتزيين اللي متوفر عندكم يمكن لكم تعملوه. وعندي واحد شويه شاطلي من الطبقه المقرمشه ديال الشوكولا واللوز والكركاع اللي خلطنا، عملته فوق ورقه ديال الزبده ودخلته الثلاجه حتى مسك راسو، وقطعته بطريقه عشوائيه. وعندي كذلك لي ماكارون. وبالنسبه للكراميل اللي بغيتو تزينوا به انا ما عملتوش، وعندي هاد الحليوات بيضين اللي كيكونوا بحال شكل الثلج. المهم هذا هو الشكل النهائي ديال الكيك ديالنا بعد ما زينتها بلي ماكارون، حطيتهم بهذا الشكل هذا. المهم التزيين تيبقى دائما يرجع ليكم وعلى حسب الطريقه باش كتزينوا. المهم انا هذه هي الطريقه باش زينت الكيك ديالي، صراحه جا غزال ورائع ولذيذ لا شكلا ولا مذاقا. وهذا هو الشكل ديالو من الداخل كيف جا، ديك الطبقه المقرمشه كتجي غزاله بزاف بزاف. نتمنى الكيك ديال اليوم يعجبكم وتجربوه وتشيروه مع الاصدقاء والاحباب ديالكم. وشكرا لكم بزاف على المتابعه والتتبع، وما تنسوش الى عجبكم الفيديو تخليوا لي تعليق وتعملوا لي لايك، ولاول مره كيزور القناه يعمل اشتراك ولايك ويفعل الجرس باش يوصلكم دائما الجديد. شكرا لكم على المشاهده، والى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله. تحياتي لكم، مع الف سلامه.